سلام يا أحبة. في هذا السؤال الثاني رح نحكي عن هذا السؤال: هل كتاب المسيحيين محرف؟ نحن المسيحيين بنآمن بما يسمى بالكتاب المقدس، وبنقسم إلى عهدين: العهد القديم والعهد الجديد. العهد القديم هو وحي الله اللي جاء قبل مجيء المسيح كإنسان، والعهد الجديد هو بعد تجسد المسيح في العالم. العهد القديم هو نفس الكتاب اللي بيآمن فيه اليهود وبيسموه تينخ، أي التوراة والأنبياء والكتب. والعهد الجديد هو اللي بيتضمن الأناجيل الأربعة وأعمال الرسل والرسائل والرؤيا. الكتاب المقدس بيحتوي على 66 سفر، أي كتاب. كتب الكتاب المقدس على مدار 1600 سنة تقريبا عن طريق أنبياء ورسل كثيرين. والسؤال الآن هو: هل حرف الكتاب المقدس؟ طبعا مهم جدا أن نعطي جواب على هذا السؤال، لأنه كما قلنا رح نجاوب على أسئلة إخوتنا المسلمين حول الإيمان المسيحي من الإيمان المسيحي نفسه. فمن المهم أولا أن نثبت بأن الكتاب المقدس لا يمكن أن يكون محرف حتى نرتكز عليه في أجوبتنا. وهنا لكم بعض الإثباتات. أولا، الإثبات المنطقي. حتى نقول عن شيء بأنه محرف علينا أن نقارنهم بالنسخة الأصلية، والنسخة الوحيدة الموجودة في كل العالم هي نفسها التي بين أيدينا. لا يجوز لنا أن نحكم على شيء بأنه محرف عن الأصل إذا كنا لا نملك النسخة الأصلية لنقارنه معها. طبعا كل شعب يحب دينه وكتابه، فلماذا يحرف اليهود المسيحيين كتبهم؟ إذا كان اليهود سيحرفون كتابهم فكانوا على الأقل قد غيروا الأشياء السلبية المكتوبة عنهم وعن آبائهم وكهنتهم وجملوها بقصص تشرف، كما نفعل نحن عندما نتكلم عن أخطاء أجدادنا. الكتاب المقدس منتشر بعدة لغات من أكثر من 2000 سنة في مختلف أنحاء العالم، ومكتوب على ألواح من حجارة وجلود وقصب. ليس من المعقول بأن المسيحيين اتفقوا مع اليهود بأن يجمعوا كل النصوص في كل العالم ليحرفوها. نحن نعلم أن المسيحيين في القرون الأولى كانوا مضطهدين من قبل اليهود، فمو معقول عملوا اتفاقية مصالحة بس لحتى يحرفوا كتبهم. ثانيا، نأتي إلى الإثبات الذي يتعلق بعظمة الله. لأنه إذا نحن قلنا أن التوراة والزبور والإنجيل هن كتب من عند الله، فلا بد أن الله يحفظها. وإذا حكمنا عليها بأنها محرفة فبالحقيقة نحن نطعن في عظمة الله وبأنه لا يستطيع أن يحفظ كتبه. وإذا قلنا بأنه لم يحفظ كتبه من التحريف، فكيف أثق بأي كتاب آخر قد يرسله؟ لأني أنا إذا نشرت كتاب وجاء من يغير به فأني سأحاول كل جهدي حتى أمنع أن يحصل هذا التحريف في كتابي، فما بالك الله؟ ثالثا، إثباتات الآثار. كثير من الآثار والمخطوطات اللي عم تكتشف اليوم تثبت بأن الكتاب المقدس لم يتغير. وأعظم هذه المخطوطات، وممكن تقرأ عليها في الجوجل، مخطوطات وادي قمران اللي عند البحر الميت، وشافوها 2 راعيان أو أكثر من راعي فلسطيني. رابعا وأخيرا، الكتاب المقدس يثبت نفسه بنفسه. رغم أن الكتاب المقدس كتب على مدار 1600 سنة في ظروف اجتماعية وسياسية وثقافية مختلفة، وكتب عن طريق ناس مختلفين في مستوياتهم الاجتماعية والثقافية، فكان في منهم متعلمين، كان في منهم رعاة، كان في منهم صيادين سمك، كان في طبيب، كان في مؤرخ. لكن
رسالة الكتاب المقدس من الصفحة الأولى إلى الصفحة الأخيرة هي رسالة واحدة منسجمة ومتكاملة. الكتاب المقدس غير حياة ملايين من الناس وحولهم من مجرمين وخطاة إلى محبين للآخرين حتى لأعدائهم، ومسامحين للذين يسيئون إليهم، إلى ناس لهم رجاء ويقين، إلى ناس أقوياء بسلطان الله المعطى لهم. والآن السؤال هو لك ولك أخي وأختي، ما رأيك بقاضي يحكم على المتهم قبل أن يسمع أقواله ويتفحص القضية؟ أو ما رأيك بقاضي يحكم على متهم بدون أن يسمعه، فقط بمقارنته بقصة مشابهة لقصته؟ فأي نوع من القضاة أنت؟ أرجو أن لا تحكم على شيء قبل أن تقرأه وتفحصه بنفسك، وأرجو أن لا تحكم على كتاب بأنه محرف بمجرد مقارنته مع كتاب جاء بعده بمئات السنين، وخاصة بعد الإثباتات اللي سمعتها عن الكتاب المقدس. شكرا لأصغائكم. والسؤال في الحلقة القادمة هو: ما هو ملخص محتوى الكتاب المقدس؟ وإلى اللقاء.